Alors, fin de la vidéo, غادي نتعرفوا على la structure d'un projet Angular 5. Donc le dossier ديالنا le projet اللي كرينا البارح هو سلام Angular. Donc باش نجلسي هاد لو دوسي وسط ليديتور دو كود اللي هو الفيزيوال كود ستوديو تو سامبلومون قلنا غادي نديرو كود اسباس بوان ونكليكيو على اونتري يتحل لي الفيزيوال ستوديو كود وفيه لو دوسي ديالنا. دونك هذا هو لو دوسي ديالنا اللي هو سلام Angular. اول دوسي هو end to end. هاد لو دوسي هذا عنده علاقه بلا جيستيون ديال لي تيست في Angular. بالنسبه لو دوزيام دوسي اللي هو نود موديولز، هاد لو دوسي هذا يكونتيان كاع لي موديول نيسيسير باش نخدمو ان بروجي Angular 5 4 and 2. دونك وسطو غادي نلقاو مثلا واحد لو دوسي اللي هو بلوز امبورطون اللي هو الات Angular اللي غنلقاو فيه كاع لي ديبوندونس ديال Angular منهم CLI انيميشنز الكوماند كومبايلر فورم اكسيتيرا. دونك فيما غادي نانستاليو ان موديول غادي نلقاوه وسط هاد لو دوسي نود موديولز. لو تروازيام دوسي هو لو SRC. 90% من لو كود اللي غادي نديفلوبيو غادي يكون وسط هاد لو دوسي هذا. وسطو تلقاو كاع لي كومبوننت و باغ ديفو تيكون ان كومبوننت اللي هو سميتو الاب. مثلا هاد الكومبوننت اب غادي نلقاوه وسطو كاينين دي فيشي، كل كومبوننت عنده un fichier CSS, un fichier HTML, un fichier spec.ts, un fichier TS. TS c'est-à-dire TypeScript كما قلنا بأن لو ديفلوبمون في Angular تيكون TypeScript. بالنسبة لو دوسي environnement إلا حلينا غنلقاو فيه جوج ديال لي فيشي باغ ديفو اللي هو الprod.ts et l'environnement.ts. هادو فيهم لا configuration ديال l'environnement de travail في ان بروجي Angular. هاد لي فيشي هادو هما اللي تيحدو l'environnement ديال لابليكاسيون. مثلا إلا كان عندنا l'environnement prod.ts فيه هنايا true c'est-à-dire que l'application راه en mode production. كان environnement.ts هو اللي فيه true c'est-à-dire que راه حنايا en mode développement ممكن لينا نزيدو un autre environnement اللي غيكون دو تيست. دونك كاين عندنا هنا لو فيشي favicon icon بيان سور ديال لابليكاسيون اللي تيبان لينا الايكون اللي تتبان لينا في النافيغاتور. هاد لو فيشي index.html هذا هو لو فيشي دو باز ديال ان بروجي Angular. c'est-à-dire que عندنا une seule page في Angular كامل، وهاد لا باج تنسميوها single page application. كاع لي كومبوننت يتانجيكتاو عندنا في هاد لا باج هادي. هاد لو فيشي main.ts هو لو فيشي دو بوين، هو لو بوين دو ديماراج دان بروجي Angular. هاد لو فيشي هو اللي تيكون ان فيشي جلوبال، هو لو فيشي ستايل شيت جلوبال ديال لابليكاتيف ديالنا. كاين اوسي هاد لو فيشي test.ts هذا هو اللي تنكونفيغوريو فيه لو تيست ديال لابليكاسيون اكسيتيرا. لو بلوز امبورطون عاوتاني كاين عندنا لو فيشي Angular CLI.json ولكن هاد لو فيشي هذا راه كاين خارج من خارج من لو SRC. دونك هاد لو فيشي هذا اي تري امبورطون تيكونوا فيه دي انفورماسيون على لي موديول و لي انفورماسيون على لابليكاسيون ديالنا، وكذلك الا كنا بغينا نزيدو دي فيشي CSS دي فريمورك CSS تنزيدوهم في هنايا في هاد لاتريبيو ستايلز. وكذلك الا كانوا عندنا دي ليبراري جافا سكريبت خاصنا ضروري ما نديروهم في هاد لو طابلو هذا ديال سكريبتس. الوغ شنو تيبقى لينا package.json. هاد package.json فيه كاع فيه جوج الحوايج اللي هما فيه ثلاثه الحوايج اللي هما بلوز امبورطون، وهو scripts و dependencies et dev dependencies. شنو المعنى ديال هادشي هذا؟ المعنى ديالو هو ان هاد سكريبت هذا هما لي كوموند اللي حنا تنيكزيكوتيوهم باش نقدو مثلا دونسيو ان سيرفر. هي باش نديرو انجي سيرف، كاين عاوتاني انجي بويلد باش يمكن لينا نديرو ديبلويمون ديال لابليكاتيف، باش لونسيو لو تيست نديرو انجي تيست. دونك هاد لا بارتي هادي فاش يمكن لينا نكونفيغوريو هادوك لي سكريبت اللي تنلونسيو ويمكن لينا نزيدو دوطرو سكريبت. دونك شنو المعنى ديال انجي سيرف وقدامها ستارت؟ سيتادير باش لونسي لو سيرفور ديال Angular سوا ديرو انجي سيرف سوا ديرو نود اسباس ستارت. لا ميم شوز بور بويلد، بس ما نديرو انجي بويلد نقدو نديرو نود بويلد اكسيتيرا.
هنايا بالنسبة للdependencies هنايا تنديكلاريو كاع لي موديل qui nous permet de développer ou tourner une application Angular 5 les dépendances ديال Angular. Par contre dev dependencies هذا تنديرو فيه كاع لي موديل nécessaires pour développer l'applicatif. وهاد لي موديل هادو ما غاديش نحتاجوهم بيان سور لوقيتا ملي غنديرو لابليكاسيون مود برودكسيون. كاينين عاوتاني لي زوتر فيشي مثلا readme.md هذا غادي نحتاجوه لوقيتا ملي غادي نبغيو لونسيو لابليكاسيون ديالنا او نيفو ديال الجيت هاب. وكذلك غيكون عندنا واحد لو فيشي اللي هو بلوز امبورطون اوسي سميتو جيت انيور. هاد جيت انيور نديرو هنايا كاع لي دوسيي لي فيشي اللي ما بغيناش نطلعوهم في جيت هاب تنمونسيونيوهم هنايا في هاد لو فيشي هذا. مثلا سي با لا بين اننا نطلعوا النود موديول و سي با لا بين اننا نطلعوا لو دوسيي ديست و لو دوسيي تامب اكسيتيرا. دونك اون فوا غادي نديرو هنايا ان نون ديال ان فيشي اولا ديال ان دوسيي اللي كاينين هنا اوتوماتيكمون مي غادي نبغيو نبوشيو في جيت هاب ما غاديش يطلع لينا داك لو فيشي اولا لو دوسيي في الريبوزيتوري. هادشي هذا كله غادي نشوفوه اون ديتاي. اوكي دونك نتمنى تكونوا استفدتوا وفهمتوا مزيان هاد لاربوريسونس ولا ستركتور دان بروجي انجولار. موعدنا ان شاء الله في لا بروشين فيديو اللي غادي نشوفوا فيها لانتروداكسيون ديال تايب سكريبت.